السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى. إذا في هذا الفيديو غادي نشوفو تصحيح ديال السلسلة رقم 1 ديال درس لا بويسونس إلكتريك. كما تلاحظوا السلسلة هي هذه. إذا كما تشوفوا فيها 3 ديال التمارين. إذا ممكن أنكم تخليو كومونتير ونصيفطها لكم PDF تخدموها عاد تشوفوا لا فيديو. ممكن أنكم تخدموا مباشرة من لا فيديو، ديروا بوز قبل ما يبان التصحيح، تخدموا التمرين عاد تشوفوا التصحيح من بعد. Exercice 1, la lampe se contre pour 2 indications. إذا عندنا لا لامب عندنا 2 indications. Les indications هما هادو. إذا عندنا هاد الانديكاسيون 12 فولت وعندنا 25 واط. Complétez le tableau en indiquant quelle est la grandeur indiquée et son unité. يعني خصنا نحدو لانديكاسيون. إذا لانديكاسيون الأولى هي 12 فولت. grandeur إذا ما حد الفولت إذا حنا راه تنحسبو لا طونسيون إلكتريك. لونيتي هي الفولت. لانديكاسيون الثانية عندنا بالواط، ولكن لانديكاسيون هي 25 واط. إذا تنكتبلو لانديكاسيون هي الأولى. grandeur هي لا puissance électrique ou l'unité de mesure il y a le watt. Question 2. Sachant que la lampe est soumise à une tension électrique continue U égale 12 volts, calculez l'intensité I du courant traversant la lampe. إذا هنا طلبوا منا أننا نحسبوا I. إذا لاحظوا معايا عطاوني لا طونسيون وعطاوني لا بويسونس وطلب مني نحسب l'intensité. إذا العلاقة ولا لا غولاسيون اللي تتجمع هاد 3 ديال لي غروندور فيزيك هي بي تتساوي U فوا I. إذا شكون هو لانكوني هنا هو I. إذا I تتساوي بي سور U، وهنا ما عنديش التحويل. إذا هادي بالفولت وهادي بالواط، يعني ابليكاسيون نيميريك مباشرة اللي هي 25 على 12 اللي تتساوي 2.08 أمبير. إذا هذا إكزرسيس 1. الآن غادي نمرو إلى التمرين الثاني. Exercice 2. Pour calculer la puissance électrique reçue par un dipôle ohmique, on utilise la relation. إذا la relation اللي تنستعملوها هنا عندنا دو relation pour calculer la puissance. P تتساوي U fois I و P تتساوي R fois I au carré. إذا هنا قال لي أنه عندنا واحد ان ديبول اوميك، يعني عندي واحد لا ريزيستونس. اذا غادي نستعمل العلاقه اللي قرينا في الفقره الثانيه من الدرس اللي هي P égale R fois I au carré. Une lampe de valeur nominale 6 volts 0,4 ampères fonctionne normalement. Calculer la puissance électrique reçue par la lampe. إذا هنا غادي نستعمل العلاقه الاولى. علاش؟ حيت ما عطانيش لا فالور دو لا ريزيستونس، عطاني فقط لا طونسيون و لانتونسيتي. إذا P égale U fois I. 6 في 0.4 يعني تطبيق عددي مباشرة 6 0.4، والنتيجة هي أن لا بويسونس égale 2,4 واط. On branche une résistance de 47 ohms sur un générateur de tension continue 12 volts. إذا عندنا واحد لا جينيراتور فيه 12 فولت، يعني لا طونسيون ديالو هي 12 فولت و la résistance هي 47 ohms. Donnez la relation qui traduit la loi d'Ohm en précisant l'unité de chaque grandeur. يعني هنا طلب مني لا لوا دوم. إذا غادي نعطيوه لا لوا دوم اللي هو U égale R fois I. إذا U égale R fois I. إذا l'unité de la tension هي الفولت، ديال la résistance هي الأوم، وديال l'intensité هي أمبير. Calculer l'intensité du courant qui traverse la résistance. إذا هنا باستعمال لا لوا دوم ممكن أنني نحسب l'intensité du courant، يعني لاكون يكون هو I. إذا نستعمل نفس العلاقة U égale R fois I. إذا لاكون قلنا هو I يعني I تتساوي U sur R. U هي 12 فولت و R هي 47 أوم. إذا تطبيق عددي تتساوي 0.5 أمبير. On déduire la puissance reçue par la résistance. إذا هنا عندي جوج طرق باش نحسب. علاش؟ حيت عطيني لا طونسيون
وعطاني l'intensité وعطاني la valeur de la résistance. يعني ممكن أنني نستعمل هاد العلاقة، علاش؟ إلا بغيت نحسبها هنا هي لا طونسيون هي 12 و l'intensité هي حسبتها 0.25. بغيت نستعمل هاد العلاقة لا ريزيستونس هي عندي هنا و l'intensité هي حسبتها هنايا. إذا من الأفضل أن نستعمل هذه بي تساوي U فوا إي. إذا بي تساوي U فوا إي يعني 12 في 0.25 اللي تساوي 3 واtt. Question 4. Au laboratoire, un élève dispose 3 lampes de valeur nominale. يعني كل لامب عندها واحد لا فالور نومينال ديالها. مثلا لا لامب A لا فالور نومينال ديالها، لا لامب B لي فالور نومينال ديالها، لا لامب C لي فالور نومينال ديالهم. كاين لامب بري بلو جوستيفيي لا ريبونس. يعني شكون هي اللي غتكون الاضاءه ديالها قويه. اذا حنا شفنا في الدرس ان الاضاءه يعني لا بيرفورمانس ولا الاداء ديال واحد الجهاز مرتبط بلا بويسونس ديالو. يعني اللي عنده اكبر بويسونس هو اللي الاداء ديالو غادي يكون مزيان. وهنا لا بيرفورمانس ديال لا لامب هي ليكليراج، يعني اللي تيضوي مزيان هو اللي عنده لا بويسونس كبيره. دونك اول خطوه اون فا كالكولي لا بويسونس دو شاك لامب. اذا عندنا بي 1 يعني ديال لا لامب ا، بي ا تتساوي يو ا فوا اي ا اللي تتساوي 4.5 مضروبه في 0.3. اذا لا بويسونس بي ا تتساوي 1.35 واط. اذا دابا غادي نحسبو ديال لا لامب بي. اذا لا لامب بي يعني بي بي ايكال يو بي فوا اي بي اللي تتساوي 3.5 في 0.2 اللي تتساوي 0.7 واط. اذا لا لامب بي سي لا بويسونس ديالها غادي نشدو 12 وغادي نضربوها ب 0.1. دونك لا بويسونس بي سي ايكال 1.2 واط. دونك شكون هي اللي عندها اكبر بويسونس؟ هي لا لامب ا. موراها اللي غيكون ليكليراج ديالها مزيان هي لا لامب سي، و ليكليراج اللي غادي يكون ضعيف هو 0.7 يعني لا لامب بي. Donc la lampe qui brille plus fort, c'est la lampe A car elle a la plus grande puissance. يعني 1.35 راه أكبر من 1.2 و 1.2 راه أكبر من 0.7 واط. إذا كان هذا هو آخر تمرين ولا آخر سؤال في l'exercice 2. دابا غادي نمرو l'exercice 3. Exercice 3. L'installation électrique d'une maison comporte 3 lampes identiques portant les indications de 120 volts, 60 watts. Un fer à repasser de 120 volts, 800 watts. Un poste téléviseur de 120 volts, 110 watts. Question 1. Comment doit-on brancher ces appareils? Et les appareils في l'installation domestique كما قريتو في البروميير اني ان le branchement ديالهم تيكون en dérivation. Qu'est-ce qu'on utilise pour protéger ces appareils et l'installation? Les équipements de protection ديال هاد les appareils هو عندنا disjoncteur ولا les fusibles. البويسونس تتكون كبيره يعني تتكون بي ماكس ولا بي توتال كبر من بي ماكس باش ما يسخنوش الاجهزه وباش ما يتحرقوش. شنو تيوقع؟ disjoncteur تيقطع التيار الكهربائي على المنزل. que signifie les indications 220 volts 800 watts. إذا 220 فولت شنو تتعني لنا؟ هي تتعني لا طونسيون نومينال و 800 watts تتعني لا بويسونس نومينال. Calculer l'intensité du courant qui traverse chaque lampe. إذا عندنا l'indication اللي مكتوبة sur la lampe هي 220 فولت و 60 watts. إذا pour calculer l'intensité غادي نستعملو العلاقة ديال لا بويسونس اللي تتساوي لا طونسيون في l'intensité. إذا باش غادي نجبدو من هاد العلاقة l'intensité. إذا عندنا العلاقة بي ال يعني ديال لا لامب تتساوي يو ال فوا اي ال. إذا اي هي لانكوني اللي غادي نحسبو، يعني اي تتساوي بي ال سور يو. بي ال تتساوي 60 و يو تتساوي 220 اللي تتساوي 0.27 أمبير.
Question 5. Calculer la puissance totale consommée lors du fonctionnement de tous les appareils en même temps. يعني فاش يشتغلوا هذوك les appareils en même temps شنو هي la puissance totale. إذا حنا في الدرس قلنا أن la puissance totale تساوي la somme ديال les puissances ديال les équipements qui fonctionnent en même temps. إذا نتوما شنو عندنا خدام؟ عندنا 3 لومب. إذا عندنا 3 لومب، كل لومب فيها 60 واط 60 واط 60 واط، وخدام عندي واحد بوست تيليفزور اللي فيه 110 واط، وعندنا فيغارو باسي اللي فيها 800 واط. إذا بي توتال شنو تتساوي؟ تتساوي لا صوم ديال هادو كاملين. إذا بي توتال تتساوي لا بويسونس ديال التلفازة زائد لا بويسونس ديال المكواس زائد لا بويسونس ديال المصباح الواحد مضروبة في 3 حيت عندي 3 ديال المصابيح وتنعوض. إذا اللي تتخرج ليا 1090 واط، إلا حولتها للكيلو واط تتخرج ليا 1.09 كيلو واط. كيسيون 6. إذا هذه هي la puissance totale. Question 6. Peut-on faire fonctionner tous les appareils précédents en plus d'un four électrique de puissance 2.5 kW en même temps. يعني واش ممكن يشتغلوا هاد الأجهزة كاملين إضافة إلى واحد الفرن الكهربائي اللي لا بويسونس ديالو هي 2.5 كيلو واط. هنا قلنا خصو ضروري يعطيك شنو هي لا بويسونس ماكسيمال، يعني شنو هي لا بويسونس اللي مخصناش نفوتو. إذا on donne la puissance maximale de l'installation est 3.5 كيلو واط. إذا هذه هي بي ماكس. إذا غادي نعاود نحسب بي توتال. علاش؟ حيت زدنا على هاد البي توتال اللي لقينا في الاول زدنا عليها لا بويسونس ديال من ديال الفوغ الكتريك، وغادي نقارنوها مع 3.5 كيلو واط. اذا قلنا بي توتال شنو تتساوي؟ تتساوي هاد لا بويسونس يعني ديال هادو كاملين زائد لا بويسونس ديال فوغ الكتريك اللي تتخرج 3.59. اذا الان غادي نقارن 3.59 مع 3.5 كيلو واط. إذا لاحظوا معايا أن لا بويسونس توتال كبر من لا بويسونس ماكسيمال. إذا ما غاديش يخدموا هاد الأجهزة، يعني الديجونكتور غادي يقطع التيار الكهربائي على المنزل. إذا الإجابة ديالي تنكتب بي ماكس عندنا تتساوي 3.5. دونك يعني استنتاج لي زاباراي نو فونكسيون با أون ميم طون كار بي توتال كبر من بي ماكس. إذا كان هذا هو آخر سؤال في السلسلة. إذا شكرا على الانتباه ديالكم وإلى اللقاء.